كده يا جماعه نبقى خلصنا الكفته بتاعتنا ايه. بصوا ايه، جنبها بقى عيش وشيبسي. طبعا انتوا زي ما انتوا تحبوا، يعني عايزين تعملوا جنبها اي حاجه تانية براحتكم. دلوقتي بقى يا جماعه بنفرم البصل اهو مع الطماطم مع الفلفل عشان هنعمل بيه الكفته، هنحطه على اللحمه يعني على الكفته ونعملها بقى وكده. دلوقتي انا قطعت بصل اهو في الكبه وهنعمله مع بعض. طبعا يا جماعه بعد ما فرمنا بقى البصل والطماطم والفلفل حطيتهم على اللحمه ونقلبهم كده مع بعض عشان يخشوا في بعض. هنقلب بقى بايدينا ماشي كده. هنحط بقى التوابل. طبعا احنا هنعمل كفته، دي توابل كفته اهي. هنحط شويه وشويه ملح وشويه فلفل اسمر وشويه كمون، وقلبوا بقى ده كله كده مع بعض. طبعا يا جماعه هنقسمها لان انا مش هعملها طبعا كلها كفته، هعمل كميه كفته وكميه حواوشي كده. دي طبعا هخليها للحواوشي ودي هكملها بقى للكفته. كده بقى احنا بنصبعها مع بعض، نحطها كده وهنا كده يا جماعه. بقى بعد ما صبعت الكفته كلها وحطيت لها شويه زيت ماشي وشويه ميه صغيرين بس عشان يطلعوا البخار بتاعهم، وهندخلها بقى الفرن. خلوه بين 150 و200 كده. طبعا يا جماعه احنا هنشغله من تحت بس. فين من تحت؟ هنا كده اهو يا جماعه. بصوا من تحت كده يا جماعه. نبقى خلصنا الكفته بتاعتنا ايه. بصوا ايه، جنبها بقى عيش وشيبسي. طبعا انتوا زي ما انتوا تحبوا، يعني عايزين تعملوا جنبها اي حاجه تانية براحتكم. كده الكفته بتاعتنا تبقى خلصت، وسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.